استمع يا الله طلبتي واصغي إلى صلاتي. من أقاصي الأرض صرخت إليك عندما ضجر قلبي. على الصخرة رفعتني وأرشدتني، صرت رجائي وبرجا حصينا في وجه العدو. فأسكن في مسكنك إلى الظهر، وأستظل بستري جناحيك، لأنك أنت يا الله استمعت صلواتي. أعطيت ميراثا لخائفي اسمك، تزيد الملك أياما على أيامه وسنينا على سنيه. إلى جيل فجيل ويدوم إلى الأبد قدام الله. رحمتك وحقك يحفظانه، هكذا أرتل لاسمك إلى ظهر الدهور، لآفي نزوري يوما فيوما. إذا عطشت إليك نفسي، يشتاق إليك جسدي في أرض مقفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء. هكذا ظهرت لك في القدس لأرى قوتك ومجدك، لأن رحمتك أفضل من الحياة. شفتاي تسبحانك، لذلك أباركك في حياتي، وباسمك أرفع يدي. فتشبع نفسي كما من شحم ودسم بشفاه الابتهاج. نبارك اسمك، كنت أذكرك على فراشي، وفي أوقات الأسحار كنت أرتل لك، لأنك صرت لي عونا، وبذل جناحيك أبتهج. التحقت نفسي وراءك ويمينك عضدتني. أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون في أسافل الأرض ويدفعون إلى يد السيف، ويكونون أنصبة للسعالم. أما الملك فيفرح بالله ويفتخر كل من يحلف به، لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد. ليتراءف الله علينا ويباركنا، وليظهر وجهه علينا ويرحمنا، لتعرف في الأرض طريقا
وفي جميع الأمم خلاصا. فلتعترف لك الشعوب يا الله، فلتعترف لك الشعوب كلها، لتفرح الأمم وتبتهج، لأنك تحكم في الشعوب بالاستقامة، وتهدي الأمم في الأرض. فلتعترف لك الشعوب يا الله، فلتعترف لك الشعوب جميعا. الأرض أعطت ثمارتها، فليباركنا الله إلهنا، ليباركنا الله. فلتخشاه جميع أقطار الأرض. هللويا. اللهم التفت إلى معونتي يا رب، أسرع وأعني ليخزى وليخجل طالب نفسي، وليرتدوا إلى خلف، ويخجل الذين يبتغون لي الشر، وليرجع بالخزي سريعا القائلون لي نعمان نعمان، وليبتهج ويفرح بك جميع الذين يلتمسونك، وليكن في كل حين محبو خلاصك. فليتعظم الرام، وأما أنا فمسكين وفقير. اللهم أعني، أنت معيني ومخلصي يا رب، فلا تبطئ. هللويا. مساكنك محبوبة يا رب إله الكوان، تشتاق وتذوب نفسي للدخول إلى ديار الرام. قلبي وجسمي قد ابتهجا بالإله الحي، لأن العصفور وجد له بيتا، واليمامة عشا لتضع فيه أفراخها. مذابحك يا رب إله القوان، ملكي وإلهي، طوبى لكل السكان في بيتك يباركونك إلى الأبد. طوبى للرجل الذي نصرته من عندك يا رب، رتب مصاعد في قلبه في واد البكاء في المكان الذي قرره، لأن البركات يعطيها واضعا. يسيرون من قوة إلى قوة، يتجلى إله الآلهة في سيونا. أيها الرب إله القوات، استمع لصلاتي. أنصت يا إله يعقوب، وانظر
أيها الإله ناصرنا، واطلع إلى وجه مسيحك، لأن يوما صالحا في ديار خير من ألاف. اخترت لنفسي أن أطرح على باب بيت الله أفضل من أن أسكن في مظال الخطى، لأن الرب الإله يحب الرحمة ويعطي مجدا ونعمة. الرب لا يمنع الخيرات عن السالكين بالدعاء. يا رب إله الكوان، طوبى للإنسان المتكل عليك. رددت سبي يعقوب، غفرت أسامي شعبك، سترت جميع خطاياهم، حللت كل رجزك، رجعت عن سخط غضبك، ردنا يا إله خلاصنا، واصرف غضبك عنا. هل إلى الأبد تغضب علينا، أو تواصل رجزك من جيل إلى جيل؟ أنت يا الله تعود فتحيينا، وشعبك يفرح بك. أرنا يا رب رحمتك، وأعطنا خلاصك. إني أسمع ما يتكلم به الرب الإله، لأنه يتكلم بالسلام لشعبه ولقدسيه وللذين رجعوا إليه بكل قلوبهم، لأن خلاصه قريب من جميع خائفيه. ليسكن المجد في أرضنا، الرحمة والحق تلاقيا، البر والسلام تلاسما. الحق من الأرض أشرق، والبر من السماء تطلع، لأن الرب يعطي الخيرات وأرضنا تعطي ثمرها. البر أمامه يسلك ويطأ في طريق خطواته. أذناك واستمعني، لأني مسكين وبائس أنا. احفظ نفسي يا رب، لأني بار يا إلهي. خلص عبدك المتكل عليك، ارحمني يا رب، لأني إليك أصرخ النهار كله. فرح نفس عبدك، لأني إليك يا رب رفعت نفسي.
لأنك أنت يا رب صالح ووديع، ورحمتك كثيرة لكافة المستغيثين بك. أنصت يا رب إلى صلاتي، وإصغي إلى صوت تضرعي في يوم شدتي، إليك صرخت فأجبتني. فليس لك شبيه في الآلهة يا رب، ولا من يصنع كأعمالك. كل الأمم الذين خلقتهم ياتون ويسجدون أمامك يا رب، ويمجدون اسمك، لأنك عظيم وصانع العجائب. أنت وحدك الإله العظيم، اهدني يا رب إلى طريقك فأسلك في حقك، ليفرح قلبي عند خوفه من اسمك. أعترف لك أيها الرب إلهي من كل قلبي، وأمجد اسمك إلى الأبد، لأن رحمتك عظيمة علي، وقد نجيت نفسي من الجحيم السفلي. اللهم أن مخالف الناموس قد قاموا علي، ومجمع الأعزاء طلبوا نفسي، ولم يسبقوا أن يجعلوك أمامهم. وأنت أيها الرب الإله، أنت رؤوف ورحيم، أنت طويل الروح وكثير الرحمة وصادق. انظر إلي وارحمني، أعطي عزة لعبدك، وخلص ابناء أمتك. اصنع معي آية صالحة ليرى ذلك مبغضيا فيخزو، لأنك أنت يا رب أعنتني وعزيتني. أساساته في الجبال المقدسة، يحب الرب أبواب صهيون أفضل من جميع مساكن يعقوب. أعمال مجيدة قد قيلت عنك يا مدينة الله. اذكر رهب وبابل اللتان تعرفانني، هوذا القبائل الغريبة وصور وشعب الحبشة. هؤلاء كانوا هناك، صهيون الأم تقول أن إنسانا وإنسانا ولد فيها، وهو العلي الذي أسسها إلى لبن. الرب يحدث في كتب الشعوب، والرؤساء أولئك الذين ولدوا فيها، لأن سكن الفارحين جميعهم فيك. إيه
الساكن في عون العلي يستريح في ظل إله السماء، يقول للرب أنت هو ناصري وملجئي إلهي، فأتكل عليه لأنه ينجيك من فخ الصياد ومن كلمة مقلقة في وسط منكبيه يظللك، وتحت جناحيه تعتصم، عدله يحيط بك كالسلاح، فلا تخشى من خوف الليل ولا من سهم يطير في النهار، ولا من أمر يسلك في الظلمة، ولا من سقطة وشيطان الظهيرة يسقط عن يسارك ألوف وعن يمينك ربوات، وأما أنت فلا يقتربون إليك، بل بعينيك تتأمل ومجازات الخطاة تبصر، لأنك أنت يا رب رجائي، جعلت العلي ملجأك فلا تصيبك الشرور، ولا تدن ضربة من مسكنك، لأنه يوصي ملائكته بك ليحفظوك في سائر طرقك، وعلى أيديهم يحملونك لئلا تعصر بحجر رجلاك، تقطع الأفعى وملك الحيان، وتسحق الأسد والتنين، لأنه علي أتكلا فأنجيه، أرفعه أستره لأنه عرف اسمي، يدعوني فأستجيب له، معه أنا في الشدة أنقذه وأمجد، فع يدي فتشبع نفسي كما من شحم ودسم، بشفاه الابتهاج نبارك اسمك يا رب، كنت أذكرك على فراشي، وفي أوقات الأسحار كنت أرتل لك، لأنك صرت لي عونا وبظل جناحيك أبتهج، التحقت نفسي وراءك ويمينك عضدتني، أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون إلى أسافل الأرض ويدفعون إلى يد السيف، ويكونون أنصبة للسعادة، أما الملك فيفرح بالله ويفتخر كل من يحلف به، لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد. هللويا. طوبى للرجل الذي لم يسلك في مشورة المنافقين وفي طريق الخطاة لم يقف، وفي مجلس المستهزئين لم يجلس،
لكن في ناموس الرباه إرادته يلهب نهارا وليلا فيكون كالشجرة المغروسة على مجاري المياه التي تعطي ثمرها في حينه وورقها لا ينتسر وكل ما يصنعه ينجح فيه. ليسوا كذلك المنافقون ليسوا كذلك لكنهم كالهباء الذي تزريه الريح عن وجه الأرض فلهذا لا يقوم المنافقون في الدينونة ولا الخطاة في مجمع الصديقين لأن الرب يعرف طريق الأبرار أما طريق المنافقين فتوبى. هللويا. لماذا ارتجت الأمم وتفكرت الشعوب بالباطل؟ قام ملوك الأرض وتآمر الرؤساء معا على الرب وعلى مسيح قائلين لنقطع أغلالهم ولنطرح عنا نيرهما. الساكن في السماوات يضحك بهم والرب يستهزئ بهم حينئذ يكلمهم بغضبه وبركزه يرجفهم. أنا أقمته ملكا على صهيون جبل قدسه لأكرز بأمر الرب. الرب قال لي أنت ابني وأنا اليوم ولدت سلني فأعطيك الأمم ميراثك وسلطانك إلى أقطار الأرض لترعاهم بقضيب من حديد ومثل آنية الفخار تسحقهم. فالآن أيها الملوك افهموا تأدبوا يا جميع قضاة الأرض اعبدوا الرب بخشية هللوا له برعدة الزموا الأدب لئلا يغضب الرب فتضلوا عن طريق الحق عندما يتقض غضبه بسرعة. طوبى لجميع المتكلين عليه. هللويا. يا رب لماذا كسر الذين يحزنونني؟ كثيرون قاموا علي كثيرون يقولون لنفسي ليس له خلاص بإله. أنت يا رب أنت هو ناصري مجدي ورافع رأسي. بصوتي إلى الرب صرخت فاستجاب لي من جبل قدسه
أنا اتجعت ونمت ثم استيقظت لأن الرب ناصري فلا أخاف من ربوات الجموع المحيطين بي القائمين علي. قم يا رب خلصني يا إلهي لأنك ضربت كل من يعاديني باطلا. أسنان الخطاة سحقتها للرب الخلاص وعلى شعبه بركاته. استجبت لي يا إله بري في الشدة فرجت عني. تراءف علي يا رب واسمع صلاتي. يا بني البشر حتى متى تصقلوا قلوبكم؟ لماذا تحبون الباطل وتبتغون الكذب؟ اعلموا أن الرب قد جعل قدوسه عجبا. الرب يستجيب لي إذ صرخت إليه. اغضبوا ولا تخطئوا الذي تقولونه في قلوبكم. اندموا عليه في مضاجعكم. اذبحوا ذبيحة البر وتوكلوا على الرب. كثيرون يقولون من يرينا الخيران؟ قد أضاء علينا نور وجهك يا رب. أعطيت سرورا لقلبي أوفر من الذين قصرت حنطتهم وخمرهم وزايتهم. فبالسلام أضجع أيضا وأنام لأنك أنت وحدك يا رب أسكنتني على الرجاء. هللويا. انصت يا رب لكلماتي واسمع صراخي. اصغي إلى صوت طلبتي يا ملكي وإلهي. لأني إليك أصلي يا رب. بالغداة تسمع صوتي. بالغداة أقف أمامك وتراني لأنك إله لا تشاء الإثم ولا يساكنك من يصنع الشر ولا يثبت مخالف الناموس أمام عينيك. يا رب أبغضت جميع فاعل الإثم وتهلك كل الناطقين بالكذب. رجل الدماء والغاش يرسله الرم. أما أنا فبكثرة رحمتك أدخل بيتك وأسجد قدام هيكل قدسك بمخافة. اهدني يا رب ببرك من أجل أعدائي. سهل أمامي طريقك لأن ليس في أفواههم صدق باطل هو قلبهم حنجرتهم قلبهم.
قبر مفتوح وبألسنتهم قد غشوا. فدنهم يا الله وليسقطوا من جميع مؤامراتهم، وككثرة نفاقهم أستأصلهم، لأنهم قد أغضبوك يا رب. وليفرحوا جميع المتكلين عليك إلى الأبد، يسرون وتحل فيهم ويفتخروا بك كل الذين يحبون اسمك، لأنك أنت يا رب باركت الصديقين كما بترس المسرة كللتنا. ولا تؤدبني بسخطك، ارحمني يا رب فإني ضعيف، اشفني يا رب فإن عظامي قد اضطربت ونفسي قد انزعجت جدا. وأنت يا رب فإلى متى؟ عد ونجي نفسي وأحيني من أجل رحمتك، لأنه ليس في الموت من يذكره ولا في الجحيم من يعترف لك. تعبت في تنهدي أعوم كل ليلة سريري، وبدموعي أبل فراشي، تعكرت من الغضب عيناي، شاخت من سائر أعدائي. ابعدوا عني يا جميع فاعلي الإثم، لأن الرب قد سمع صوت بكائي، الرب سمع تضرعي، الرب لصلاتي قبل. فليخزى وليضطرب جدا جميع أعدائي، وليرتدوا إلى ورائهم بالخزية سريعا جدا. هللويا. أيها الرب ربنا، ما أعجب اسمك في الأرض كلها، لأنه قد ارتفع عظم جلالك فوق السماوات. من أفواه الأطفال والرضعان هيأت سبحا من أجل أعدائك، لتسكت عدوا ومنتقما، لأني أرى السماوات أعمال يديك، القمر والنجوم أنت أسستها، من هو الإنسان حتى تذكره، أو ابن الإنسان حتى تفتقده؟ أنقذته قليلا عن الملائكة، بالمجد والكرامة دوقته، وعلى أعمال يديك أقمته. كل شيء أخضعت تحت قدميه، الغنمات
والبقر جميعا، وأيضا بهائم الحقل وطيور السماء وأسماك البحر السالكة في البحار. أيها الرب ربنا، ما أعجب اسمك في الأرض كلها. وقد قلت الأمانة من بني البشر، تكلموا كل واحد مع قريبه بالأباطيل. شفاه غاش في قلوبهم، وبقلوبهم تخاطبوا. يستأصل الرب جميع الشفاه الغاشة واللسان الناطق بالعظائم، الذين قالوا نعظم ألسنتنا شفاهنا معنا، فمن هو رب علينا؟ من أجل شقاء المساكين وتنهد البائسين الآن أقوم، يقول الرب، أصنع الخلاص علانية. كلام الرب كلام نقي، فضة محماة مجربة في الأرض، قد صفيات سبعات أضعاف. وأنت يا رب تنجينا وتحفظنا من هذا الجين وإلى الدهر. المنافقون حولنا يمشون مثل ارتفاعك، أكثرت أعمار بني البشر. هللويا. إلى متى يا رب تنساني؟ إلى الانقضاء. حتى متى تصرف وجهك عني؟ إلى متى أردد هذه المأشورات في نفسي وهذه الأوجاع في قلب النار كله؟ إلى متى يرتفع عدوي علي؟ انظر واستجب لي يا ربي وإلهي، أنر عيني لئلا أنام نوم الموتى، لئلا يقول عدوي إني قد قويت عليه. الذين يحزنونني يتهللون إن أنا زللت، أما أنا فعلى رحمتك توكلت. يبتهج قلبي بخلاصك، أسبح الرب المحسن إلي وأردد لإسم الرب العالي. هللويا. يا رب من يسكن في مسكنك، ومن يحل في جبل قدسك؟ السالك بلا عيب في الطريق،
والفاعل البر المتكلم بالحق في قلبه الذي لا يغش بلسانه ولا يصنع بقريبه سوءا ولا يقبل عارا على جيرانه فاعل الشر مرذول أمامه ويمجد الذين يتقون الرب الذي يحلف لقريبه ولا يغدر به ولا يعطي فضته بالربا ولا يقبل الرشوة على الأبرياء الذي يصنع هذا لا يتزعزع إلى فإني عليك توكلت قلت للرب أنت ربي ولا تحتاج إلى صلاحي أظهر عجائبه لقدسيه الذين في أرضه وصنع فيهم كل مشيئاته كثرت أمراضهم الذين أسرعوا وراء آخر لا أجمع مجامعهم من الدماء ولا أذكر أسماءهم بشفتي الرب هو نصيب ميراثي وكأسي أنت الذي ترد إلي ميراثي حبال المساحة وقعت لي في أرض خصبة وإن ميراثي لثابت لي أبارك الرب الذي أفهمني وأيضا إلى الليل تنذرني كليتاي تقدمت فرأيت الرب أمامي في كل حين لأنه عن يميني لكي لا أتزعزع من أجل هذا فرح قلبي وتهلل لساني وأيضا جسدي يسكن على الرجاء لأنك لا تترك نفسي في الجحيم ولا تدع قدوسك يرى فسادا قد عرفتني سبل الحياة تملأني فرحا مع وجهك البهجة في يمينك إلى الانقضاء هللويا السماوات تحدث بمجد الله والفلك يخبر بعمل يديه يوم إلى يوم يبدي قولا وليل إلى ليل يظهر علما لا قول ولا كلام لا تسمع أصواتهم في كل الأرض خرج منطقهم وإلى أقصى مسكونة بلغت أقوالهم جعل في الشمس مظلته وهي مثل العريس الخارج من خدره يتهلل مثل الجبار الذي يسرع في طريقه
من أقصى السماء خروجها ومنتهاها إلى أقصى السماء، ولا شيء يختفي من حرارتها. ناموس الرب بلا عيب يرد النفوس، شهادة الرب صادقة تعلم الأطفال، فرائض الرب مستقيمة تفرح القلب، وصية الرب مضيئة تنير العينين عن بعد، خشية الرب زكية دائمة إلى أبد الأبد. أحكام الرب أحكام حق وعادلة معا، شهوة قلب مختارة أفضل من الذهب والحجار الكثير الثمن، وأحلى من العسل والشهد. عبدك يحفظها وفي حفظها ثواب عظيم. الهفوات من يشعر بها من الخطايا المستترة، يا رب طهرني، ومن الغرباء أحفظ عبدك حتى لا يتسلطوا علي، فحينئذ أكون بلا عيب وأتنقى من خطيئة عظيمة، وتكون جميع أقوال فمي وفكر قلبي مرضية أمامك في كل حين. يا رب أنت معيني ومخلصي. هللويا. إليك يا رب رفعت نفسي، يا إلهي عليك توكلت، فلا تخزني إلى الأبد ولا تشمت بي أعدائي، لأن جميع الذين ينتظرونك لا يخزون، ليخزى الذين يصنعون الإثم باطلا. اظهر لي يا رب طرقك وعلمني سبلك، اهدني إلى عدلك وعلمني، لأنك أنت هو الله مخلصي، وإياك انتظرت النهار كله. اذكر يا رب رأفاتك ومراحمك، لأنها ثابتة منذ الأزل. خطايا شبابي وجهلاتي لا تذكر، كرحمتك اذكرني أنت من أجلي صلاحك يا رب. الرب صالح ومستقيم، لذلك يرشد الذين يخطئون في الطريق، يهدي الودعاء في الحكم، يعلم الودعاء طرقه، جميع طرق الرب رحمة وحق لحافظ عهده وشهاداته. من أجل اسمك يا رب اغفر لي خطيئتي، لأنها كثيرة. من هو الإنسان الخائف الرب يرشده في الطريق التي ارتضاها، نفسه في الخيرات تثبت
ونسله يرث الأرض. الرب عز لخائفيه، واسم الرب لأتقيائه، ولهم يعلن عهده. عيناي تنظران إلى الرب في كل حين، لأنه يكتسب من الفخ رجلي. انظر إلي وارحمني، لأني ابن وحيد وفقير أنا. أحزان قلبي قد كسرت، أخرجني من شدائدي. انظر إلى ذلي وتعبي، واغفر لي جميع خطاياي. انظر إلى أعدائي، فإنهم قد نصروا وأبغضوني ظلما. احفظ نفسي ونجني، لا أخزى، لأني عليك توكلت. الذين لا شر فيهم، والمستقيمون لصقوا بي، لأني انتظرتك يا رب. يا الله، انقذ إسرائيل من جميع شدائدي. هللويا. الرب نوري وخلاصي ممن أخاف، الرب حصن حياتي ممن أجزع. عندما يقترب الأشرار مني ليأكلوا لحمي، مضايقي وأعدائي عصروا وسقطوا. إن يحاربني جيش فلن يخاف قلبي، وإن قام علي كتال ففي هذا أنا أطمئن. واحدة سألت من الرب، وإياها ألتمس، أن أسكن في بيت الرب كل أيام حياتي، لكي أنظر نعيم الرب وأتفرس في هيكله المقدس. لأنه أخفاني في خيمته، في يوم شدتي سترني بستر مظلته، وعلى صخرة رفعني. والآن هو ذا قد رفع رأسي على أعدائي، طفت وذبحت في مظلته ذبيحة التهليل. أسبح وأرتل للرب. استمع يا رب صوتي الذي به دعوتك، ارحمني واستجب لي، فإنه لك قال قلبي. طلبت وجهك ووجهك يا رب ألتمس، لا تحجب وجهك عني، ولا تنبذ بغضب عن عبدك. قل لي معينا، لا تخزني ولا ليل،
الرب يحفظك من كل سوء، الرب يحفظ نفسك، الرب يحفظ دخولك وخروجك من الآن وإلى الآباد. هللويا. فرحت بالقائلين لي إلى بيت الرب نذهب، وقفت أرجلنا في أبواب أورشليم. أورشليم المبنية مثل مدينة متصلة بعضها ببعض، لأن هناك صعدت القبائل، قبائل الرب شهادة لإسرائيل، يعترفون لإسم الرب. هناك نصبت كراسي للقضاء، كراسي بيت داود. اسألوا السلام لأورشليم والخصبة لمحبيك، ليكون السلام في حصنك والخصب في أبراجك الرصينة. من أجل إخوتي وأقاربي تكلمت، من أجلك بالسلام، ومن أجل بيت الرب إلهنا التمست لك الخيرات. هللويا. إليك رفعت عيني يا ساكن السماء، فها هما مثل عيون العبيد إلى أيدي مواليهم، ومثل عيني الأمى إلى يدي سيدتها، كذلك أعيننا نحو الرب إلهنا حتى يتراءف علينا. ارحمنا يا رب ارحمنا، فإننا كثيرا ما امتلأنا هوانا، وكثيرا ما امتلأت نفوسنا عارا من المخصبين وإهانة من المتعصمين. هللويا. لولا أن الرب كان معنا ليقول إسرائيل، لولا أن الرب كان معنا عندما قام الناس علينا، لابتلعونا ونحن أحيا عند سخط غضبهم علينا، إذ لغرقنا في الماء وجاز على نفوسنا السيل، بل جاز على نفوسنا الماء الذي لا نهاية له. مبارك الرب الذي لم يسلمنا فريسة لأسنانه، نجت أنفسنا مثل العصفور من فخ الصيادين، الفخ انكسر ونحن نجونا، عوننا باسم الرب الذي صنع السماء والأرض. هللويا. المتوكلون على الرب مثل جبل صهيون لا يتزعزعوا إلى الأبد،
الساكن بأورشليم الجبال حولها والرب حول شعبه من الآن وإلى الأبد. الرب لا يترك عصاة خطى تستقر على نصيب الصديقين لكي لا يمد الصديقون أيديهم إلى الإثم. أحسن يا رب إلى الصالحين وإلى المستقيمي القلوب، أما الذين يميلون إلى العثرات فينزعهم الرب مع فعلة الإثم. والسلام على إسرائيل. هللويا. إذا ما رد الرب سبي صهيونا صرنا فرحين، حينئذ امتلأ فمنا فرحا ولساننا تهليلا. حينئذ يقال في الأمم أن الرب قد عظم الصنيع معهم. عظم الرب الصنيع معنا فصرنا فرحين. أردد يا رب سبينا مثل السيول في الجنوب الذين يزرعون بالدموع يحصدون بالابتهاك. سيرا كانوا يسيرون وهم حاملون بزارهم ويعودون بالفرح حاملين أغماره. هللويا. إن لم يبن الرب البيت فباطلا يتعب البناؤون، وإن لم يحرس الرب المدينة فباطلان يسهرون الحراس. باطل هو لكم التبكير، انهضوا من بعد جلوسكم يا أكل الخبز بالهموم، فإنه يمنح أحباءه نوما. البنون ميراث من الرب، أجرة ثمرة البطن كالسهام بيد القوية. كذلك أبناء الشبيبة، مغبوط هو الرجل الذي يملأ كعبته منهم. حينئذ لا يغزون إذا كلموا أعداءهم في الأبواب. هللويا. طوبى لجميع الذين يتقون الرب السالكين في طرقه. تأكل من ثمرة أتعابك تصير مغبوطا ويكون لك الخير. امرأتك تصير مثل كرمة مخصبة في جوانب بيتك. بنوك مثل غروس الزيتون الجدد حول مائدتك. هكذا يبارك الإنسان المتقي الرب. يباركك الرب من صهيون وتبصر خيرات أورشليم جميع أيام حياتك، وترى بني بنيك والسلام
قتلوني منذ شبابي على ظهري جلدني الخطاة وأطالوا باسمهم علي. الرب صديق هو يقطع أعناق الخطاة، فليخزى وليرتد إلى الوراء كل الذين يبغضون صهيونا، وليكونوا مثل عشب السطوع الذي ييبسه قبل أن يقطع، الذي لم يملأ الحاصد منه يده، ولا الذين يجمعون الغمور حضنه، ولم يكن المكتزون أن بركة الرب عليكم، وبركناكم باسم الرب. هللويا. من الأعماق صرخت إليك يا رب، يا رب استمع صوتي لتكون أذناك مصغيتين إلى صوت تضرعي. إن كنت للأسام راصدا يا رب، من يثبت؟ لأن من عندك المغفرة، من أجل اسمك صبرت لك يا رب. تمسكت نفسي بناموسك، انتظرت نفس الرب من محرس الصبح إلى الليل. من محرس الصبح فلينتظر إسرائيل الرب، لأن الرحمن من عند الرب. عظيم هو خلاصه وهو يفتدي إسرائيل من كل أساميه. هللويا. يا رب لم يرتفع قلبي ولم تستعد عيناي، ولم أسلك في العظائم ولا العجائب التي هي أعلى مني. أما إن كنت لم أتضع لكن رفعت صوتي مثل الفطيم من اللبن على أمه، كذلك تكون على نفسي. فليتكل إسرائيل على الرب من الآن وإلى الأبد. هللويا. أذكر يا رب داود وكل مزلتي، كيف أقسم للرب ونظر لإله يعقوب. إني لا أدخل إلى مسكن بيتي ولا أصعد على سرير فراشي، ولا أعطي نوما لعيني، ولا نعاسا لأكفاني،
ولا راحة لصدغي إلى أن أجد موضعا للرب ومسكنا لإله يعقوب. ها قد سمعنا به في أفراته ووجدناه في موضع الغابة لندخل إلى مساكنه ونسجد في الموضع الذي فيه استقرت قدماه. قم يا رب إلى راحتك أنت وتبوت قدسك. كهنتك يلبسون البر وأبرارك يبتهجون من أجل داود عبدك. لا ترد وجهك عن مسيحك. حلف الرب لداود حقا ولم يخلف. لأجعلن من ثمرة بطنك على كرسيك. إن حفظ بنوك عهدي وشهاداتي التي أعلمهم إياها فبنوك أيضا يجلسون إلى الأبد على كرسيك. لأن الرب اختار صهيون ورضيها مسكنا له. هذا هو موضع راحتي إلى الأبد. ها هنا أسكن لأني أردته. لطعامها أبارك تبريكا. لمساكنها أشبع خبزا. لكهنتها ألبس الخلاص وأبرارها يبتهجون ابتهاجا. هناك أقيم قرنا لداود. هيأت سراجا لمسيحي. لأعدائي ألبس الخزي وعليه تزدهر قداساتي. هللويا. هوذا ما أحسن وما أحلى أن يسكنا الإخوة معا. قد طيب الكائن على الرأس الذي ينزل على اللحية. لحية هارون النازلة على جيب قميصه. ومثلي ندى حرمون المنحدر على جبال سيون. لأن هناك أمر الرب بالبركة والحياة إلى الآباد. هللويا. ها بارك الرب يا عبيد الرب القائمين في بيت الرب في ديار إلهنا. في الليالي ارفعوا أيديكم إلى القدس وباركوا الرب. يبارككم الرب من صهيون الذي خلق السماء والأرض. على أنهار بابل هناك جلسنا فبكينا عندما تذكرنا صهيون. على الصفصاف في وسطها علقنا كيسراتنا لأنه هناك
سألنا الذين سبونا أكوال التسبيح والذين استقونا إلى هناك قالوا سبحوا لنا تسبيحتان من تسبيح صهيونا كيف نسبح تسبحة الرب في أرض غريبة إن نسيتك يا أورشليم تنسى يميني ويلتصق لساني بحنك إن لم أذكرك إن لم أفضل أورشليم على أعظم فرحي أذكر يا رب بني أدوم في يوم أورشليم القائلين انقضوا انقضوا حتى الأساس منها يا بنت بابل الشقية طوبى لمن يكافئك مكافأة التي جزيتنا طوبى لمن يمسك أطفالك ويضرب بهم الصخرة. هللويا. أعترف لك يا رب من كل قلبي لأنك استمعت كل كلمات فمي أمام الملائكة أرتل لك وأسجد قدام هيكلك المقدس وأعترف لإسمك على رحمتك وحقك لأنك قد عظمت اسمك القدوس على الكل اليوم الذي أدعوك فيه أجبني بسرعة تزود نفسي كثيرا بقوة فليعترف لك يا رب كل ملوك الأرض لأنهم سمعوا سائر كلمات فمك وليسبحوا في ترك الرب لأن مجد الرب عظيم لأن الرب عال ويعاين المتواضعين أما المتكبرون فيعرفهم من بعد إن سلكت في وسط الشدة فإنك تحييني على رجز الأعداء مددت يدك وخلصتني يمينك الرب يجازي عني يا رب رحمتك دائما إلى الأبد أعمال يديك يا رب لا تتركها. هللويا. يا رب إليك صرخت فاستمع لي أنصت إلى صوت تضرعي إذ ما صرخت إليك لتستقم صلاتي كبخور قدامك وليكن رفع يدي كذبيحة مسائية ضع يا رب حافظا لفمي وبابت حصينا لشفتي ولا تمل قلبي إلى كلام الشر فيمارس الخطايا مع أناس فاعلي الاسم ولا أشترك في ولائمهم ف
فليؤدبني الصديق برحمتين ويوبخني. أما زيت الخاطي فلا يدهن رأسي، لأن صلاتي أيضا ضد رغباتهم الشريرة. ذهل أقوياهم عند الصخرة يسمعون كلمات اللينة، مثل شحم الأرض إن شقوا على الأرض تبددت عظامهم عند الجحيم. لأن عيوننا إليك يا رب، يا رب عليك